لو لسه ما عندكش قناة يوتيوب فانت فايتك كتير قوي، وصدقني الفيديو ده ليك. دلوقتي تقدر تعمل قناة يوتيوب بدون ظهور بالذكاء الاصطناعي، بدون اي مجهود. مش محتاج تعمل سكريبت، مش محتاج تعمل فويس اوفر، مش محتاج تتعلم مونتاج، مش محتاج تصور انت المحتوى بنفسك. كل حاجة بتتعمل بالذكاء الاصطناعي. يا ريت تشجعنا وتعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، وتفعل زر الجرس. دلوقتي الذكاء الاصطناعي وصل لدرجة مرعبة انه يعمل اي فيديو انت عايزه فيه خلال 5 دقايق. انت بتوصف له بس انت عايز ايه وهو عليه الباقي. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن انفيديو ستوديو، وازاي نعمل محتوى بدون ظهور من الفيديوهات القصيرة او الشورتس، وسايبين اللينك تحت في الديسكريبشن لو حابب تتفرج عليه. بس المرة دي في الفيديو ده هنتكلم عن ازاي نعمل الفيديوهات الطويلة. المرة دي بقى هنتكلم عن الاخ التوأم لانفيديو ستوديو، وهو انفيديو اي اي. وده بيفرق عن انفيديو ستوديو ان ممكن تعمل عليه فيديوهات طويلة بسهولة جدا زي ما انت عايز، زي قنوات اليوتيوب الكبيرة. وده اللي هنتعلم نعمله في الفيديو النهاردة، ازاي نعمل فيديو طويل لليوتيوب عن طريق انفيديو اي اي. وده زي انفيديو ستوديو، موقع مدفوع برضه، بس خلينا لاخر الفيديو عشان في ناس هتكسب معانا اشتراك مجاني للموقع، وهنقول لكم اسعار الاشتراكات ايه وانهي باقة مناسبة اكتر، وهل الموقع ده يستاهل ولا لا. اول حاجه احنا عايزين نختار موضوع يكون بيشد الناس وعليه نسب مشاهدات عاليه. وافضل موضوع ممكن نتكلم عنه هو السفر، ترافلينج. ده من اكتر المحتويات اللي بتفضل عايشه لفتره كبيره، وبيعدي سنه واتنين والناس برضه بتفضل تشوفها. لو جينا بصينا على القناه دي هنلاقي القناه دي بتنزل المحتوى اللي بنتكلم عليه بالظبط، وهو السفر في نيويورك، امستردام، فيينا. فده نفس المحتوى اللي احنا هنتعلم نعمله النهارده بالظبط. ولو جينا بصينا هي دي نفس الفكره بتاعه القناه. لو جينا مثلا ارباح القناه دي هنلاقي القناه دي دلوقتي بتربح $250 في الشهر، وده رقم حلو جدا. بالنسبه لو بصينا على الشمال فوق هنلاقي انها عامله 17 فيديو بس، رقم قليل جدا، وفي نفس الوقت محقق 13,000 سبسكرايبر. فده معناه ان هو بيجيب عدد مشاهدات كتيره جدا. وزي ما شفنا المحتوى ده بيحقق ارقام عاليه جدا، وبيشد كل الجنسيات وكل الاعمار واي حد بيحب السفر. اهم خطوه في موقع انفيديو هي البرومت، الوصف اللي هنقوله في الفيديو. لازم نغطي في البرومت ده كل تفصيله سواء كانت صغيره، ولازم نحددها، ما نسيبهاش للموقع يعملها بالشكل اللي هو عايزه. وعشان كده الوصف الاحترافي اللي في الفيديو 80% من نجاح وجودة الفيديو، وعشان كده لازم نركز جدا في الخطوة دي. كده احنا وضحنا كل حاجة، يلا بينا نبتدي الشغل. وما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة. هنخش على اللينك اللي موجود في الديسكريبشن، وهنتأكد من فوق ان احنا اخترنا انفيديو سلاش اي اي. بعد كده هنقول تراي انفيديو اي اي، والتسجيل هنا تسجيل بمنتهى البساطة. هنختار ان احنا جوين ويز جوجل، هنستنى لحد ما يعمل جوين ويز جوجل. بعد كده هنخش بالجيميل بتاعنا، وهيبدأ يطرح علينا شوية أسئلة. أول سؤال هيجي يسأله لنا إن أنت عرفت عننا فين؟ عرفت فين عن موقع انفيديو؟ فاحنا مثلا هنقول له يوتيوب. وهيجي يسألك بعديها سؤال تاني، ايه سبب استخدامك لموقع انفيديو؟ فاحنا مثلا ممكن نقول كونتنت كريشن. بعد كده ندوس كونتينيو. بعد كده هيجي يقول لك ان انت تسمي الورك سبيس، فاحنا مثلا هنسميها اي اسم. وكده احنا خلصنا التسجيل. هندخل على الواجهه دي، بعدين هنختار سيلكت ورك فلو، هنختار يوتيوب اكسبلين. فهنختار مده الفيديو، فمثلا فيديو مدته 7 دقائق، ده وقت حلو جدا، ممكن 10 دقائق دي تختارها براحتك. والتوبيك بتاعنا ان احنا عايزين احسن 10 اماكن نزورهم في 2024. طبعا كل واحد اللي عايزه، ممكن مثلا تعملها في دوله معينه، دي التوبيك ده ممكن تختاره انت وتشوف الناس على اليوتيوب تعمل ايه. بعد كده هنقول تحت الوصف بتاعنا، ودي اهم خطوه. فاحنا عايزين الوصف بتاعنا، احنا عايزين المقدمه تكون سريعه وجاذبه للانتباه، ونبداها بكلام جريء يشد الناس. هنقول له يجيب لنا الاماكن الجميله والرائعه، وايه سبب زياره الناس ليها، ومين الناس المناسبه لزياره الاماكن دي، وايه هي الحاجات اللي الناس ما ينفعش تفوتها في زياره الاماكن دي، وان اللغه تكون سهله وعاميه، وانه يحافظ على المود بتاع الفيديو انه يكون تحفيزي وممتع، وان الفيديو يكون وتيرته سريعه عشان الناس ما تملش، وان الهدف من الفيديو هو جذب الجمهور ونديله نصايح عن الاماكن اللي ممكن يزورها. وعشان نزود المصادر بتاعتنا ونعمل فيديو احترافي، ممكن برضو نروح على جوجل ونقول له احسن 10 اماكن للزياره في 2024، وجوجل هيدينا الاقتراحات. فاحنا ممكن ندور على مقاله تساعدنا في الفيديو بتاعنا. فهنلاقي موقع فوربس العالمي عامل مقاله عن اشهر 10 اماكن تزورهم في، او هنا عاملها 24 تزورهم في 2024. فاحنا هنحتاج المقاله دي معانا عشان تساعدنا في الفيديو بتاعنا. فهناخد كوبي لللينك ده، بعد كده هنرجع تاني على انفيديو. هنرجع على موقع انفيديو تاني ونعمل بيست لللينك اللي احنا جبناه، وهنقول له استخدم المقالة دي معانا في الفيديو. بعد كده هنيجي نقول له ان احنا عايزين الفويس اوفر يكون حقيقي والاسلوب مقنع،
وان ما يكونش الصوت رسمي، ان يكون حاجه زي ما احنا كاتبين كده كاجوال وورد ستايل. كده احنا خلصنا. ممكن لسه لنا بس الايه ميك باك جراوند ميوزك. فاحنا هنا هنقول له ان بيديك اختيارات طبعا، عايزها دارك هانتنج اب بيت، فاحنا هنقول له بوب اب بيت اند هابي، انها تكون حاجه الريتم بتاعها عالي وفي ايقاع ويكون فيها سعاده كده. بعد كده هيقول الفويس اوفر، فاحنا هنختاره ميل ونختاره كلير امريكان فويس. كده احنا خلصنا كل حاجه. كده هنعمل كونتينيو. كده احنا خلصنا كل حاجه وكل تفصيل احنا قلناها. ما تقلقوش، هتلاقوها تحت في الديسكربشن بالتفاصيل الممله عشان تستخدموها وتزودوا عليها حاجات او تنقصوا منها حاجات، دي براحتكم. وزي ما اتفقنا دي اهم خطوه عشان دي اللي بتحدد الفيديو. كده احنا غطينا كل حاجه في الفيديو وما سبناش اي تفصيله للظروف يعملها الموقع بمزاجه. احنا حددنا له كل حاجه وكل تفصيله، من الموضوع يكون عن ايه، للغه وتقسيم الفيديو يبقوا عاملين ازاي، للمود والهدف بتاع الفيديو يبقوا ازاي، ان الفيديو يغطي ايه في كل مكان الناس بتزوره، ان الفويس اوفر والمزيكا يبقى عاملينه ازاي، لكل حاجه. كده احنا خلصنا كل حاجه وجاهزين ان احنا هنعمل جنريت فيديو. وهيدينا شويه اختيارات زي ان الجمهور يكون بيحب السفر، والبلاتفورم اللي هننشئ عليها هو اليوتيوب. وبعد كده هندوس كونتينيو ونستنى لحد ما الفيديو يحمل معانا. 2024 is knocking at our doors, and it's time to pack those bags and set off for the year's most thrilling adventures. Imagine immersing yourself in the diverse cultures of the world, from the breathtaking landscapes of Ha Long Bay, Vietnam, to the sun-kissed beaches of Comporta, Portugal. Imagine savoring the culinary delights of Oaxaca, Mexico, or discovering the historical sights of the Nile River in Egypt. Each destination hand-picked, each offering experiences that will etch memories to last a lifetime. وده الفيديو بعد ما خلص وشفتوه، مش ناقصه اي حاجه حرفيا، الموقع عمل كل اللي قلنا له عليه. طب لو في حاجات في الفيديو عايز اغيرها هنعملها ازاي؟ يعني مثلا لو مش عاجبنا صوت الفويس اوفر بتاع الراجل اللي في الفيديو وعايزين الفويس اوفر يبقى صوت واحده ست، هنيجي على الشريط اللي تحت ده ونكتب فيه ميك ذا فويس اوفر بي فيميل. بعد كده هنروح ندوس على جنريت، هيتحول معانا على طول والفيديو يبقى بصوت واحده ست. 2024 has opened doors to a world of travel that's exciting, diverse, and simply irresistible. ولو عايزين نعدل جوه الفيديو هنروح ندوس على edit. بعد كده في هتلاقي فوق edit media و edit script. هنلاقي في edit media الاول، فاحنا مثلا لقينا مثلا هنا ايه فيديو مثلا مش عاجبنا عن مثلا المكسيك، واحنا كنا دلوقتي في حته في الفيديو بتاعت المكسيك، فهنيجي نكتب في السيرش تحت مكسيكو، هيظهر لنا مكتبه من الصور والفيديوهات ممكن نستخدمها زي ما احنا عايزين. فاحنا مثلا هنختار اي فيديو احنا شايفينه تحت مناسب مكان الفيديو اللي احنا معلمين عليه فوق ونستخدمه مكانه. فاحنا مثلا لقينا الفيديو ده مثلا شايفين ان هو مناسب، هناخد الفيديو هنعمل له ريبليس، بعد كده هنروح ندوس على ابلاي تشينجز، وكده خلاص يبقى المقطع اتغير على طول. ولو جينا بصينا هنا هنلاقيه عمل تشينج ميديا وبيقول لنا ان السين بتاع مكسيكو ده خلاص بقى ريدي وخلاص بقى موجود معانا وبقى موجود في الفيديو. ولو حابين ان احنا نغير في السكريبت هنروح ندوس على edit، بعدين هنلاقي فوق جنب edit media edit script، وممكن نشيل اللي احنا عايزينه او نزود اللي احنا عايزينه، دي ممكن نختارها براحتنا. فاحنا مثلا لو هنا حبينا مثلا نجرب كده ان احنا نشيل شويه كلام ونحط كلام تاني، دي براحتك طبعا. لو انت شايف ان الكلام مش مناسب او كده دي تغيرها زي ما انت عايز. بعد كده بنكيب editing، بعد كده هتقوم دايس تحت على apply changes، بعد كده هيقول لك ان هو بتشينج السكريبت اللي انت عايزه. ولو جينا ننزل الفيديو ونعمل اكسبورت هنلاقي ان احنا مش متاح عندنا ان احنا ننزله غير بالعلامه المائيه. طب لو عايزين نختار نو ووتر مارك من غير العلامه المائيه هندوس على ابجريد، بعدين هيظهر لنا اسعار الباقات. هيظهر لنا الباقه السنويه وهي هتقف بحوالي $20 في الشهر، بس طبعا هتبقى باقه سعرها عالي، فاحنا هنشوف الشهريه وهي ب $25 في الشهر، بتدينا 50 دقيقه يعني حوالي 8 فيديوهات، كل فيديو 6 دقائق. لو نزلنا كل اسبوع فيديو فالباقه دي ممكن تكفينا حوالي شهرين، وهيبقى ثمنها حوالي 750 جنيه مصري. طبعا عارفين ان انفيديو AI اغلى من انفيديو ستوديو اللي شرحناها الفيديو اللي فات عشان من الخدمات اللي بيقدمها وانه بيعمل فيديوهات طويله. في معلومه برضو عايزين نقولها، ان البرومو كود سيف 40 مش بيتفعل على انفيديو AI، بيتفعل بس على انفيديو ستوديو، فدي معلومه برضو لازم تاخدوا بالكم منها. ولو عايز تتفرج على انفيديو ستوديو هتلاقي اللينك تحت في الديسكربشن، واختار اللي انت عايزه. ولو عايزين نجرب ننزل الفيديو وننزله بالووتر مارك فاحنا نختار ستوك ووتر مارك، بعد كده نختار 1080، بعد كده هنروح ندوس على كونتينيو والفيديو هينزل معانا. كده احنا خلصنا كل حاجه تخص الفيديو AI اللي بيوفر علينا حرفيا كل حاجه، من كتابه سكريبت لعمل فويس اوفر
ليه مونتاج، ليه تصوير، لكل حاجه. فكده كل الاسباب اللي كانت منعاك من انك لسه ما عندكش قناه يوتيوب انتهت خلاص، وما بقاش في حجه مع وجود انفيديو اي اي. وشفنا بنفسنا الارباح بتاعت المحتوى ده لقنوات صغيره مش كبيره عامله ازاي. المفاجاه اللي اتكلمنا عليها في اول الفيديو ان احنا هنكسب شخص اشتراك انفيديو اي اي، وزي ما عملنا الفيديو اللي فات في انفيديو ستوديو وكسبنا شخصين، المره دي كمان هنعمل نفس الموضوع وهنكسب شخص اشتراك انفيديو اي اي. الشروط انك تكتب لنا كومنت تقول ايه رايك في المحتوى اللي بنقدمه سواء كان بالسلب او بالايجاب عشان نطور من نفسنا للاحسن، وهناخد كومنت عشوائي من الكومنتات نكسبه وده هيبقى صاحب النصيب. وطبعا ما تنساش تعمل لنا لايك. هنسيب برضو في الديسكريبشن لينك جروب التليجرام للدعم زي ما ناس كتير جدا طلبت مننا، ونتشارك مع بعض عليه ونتواصل مع بعض عليه اسهل. اكتب لنا في كومنت تحت الفيديو الجاي عايزه عن ايه، هل نكمل في سلسله صناعه المحتوى بدون ظهور ولا نبتدي في التسويق بالعموله لمنتجات زي امازون مثلا؟ يا ريت تقول لنا رايك. لو حابب تتفرج على افكار كتير لقنوات اجنبيه من المحتوى بدون ظهور هنلاقي اللينكات في صندوق الوصف، وخصوصا لو حابب محتوى رياضي يخص كرة القدم عن طريق الذكاء الاصطناعي بدون ظهور هتلاقوا اللينك في صندوق الوصف تحت. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة وتفعل زر الجرس، وان شاء الله نشوفكم على خير. سلام عليكم.